اذا بتصيبها بعتبرك معلم، اضربها لشوف بتصيبها. اضرب. اذا بتصيبها بتكون عن جد جبان، جيب لشو. شو بطلت تصبع؟ بالدور ما فينك بتصيبها، مستحيل. يا سيدي هالرمي كله صبطة. لا ما صبطة. لا معلم صبطة. هي رفيق اهم شيء، هي ما كان شيء.